اول شيء المشاغبه صعب دائما اخلص منها. سكوتر. صير عندي عيلتي لحالي، موبايل. اطلع من ضيوف الطيران يعني اذا ما سحبتني. وشيء من هواياتي لاعب كمال اجسام ولاعب دراجات هوائية. رائد فضاء. يحسن يطور من المواهب عنده، انه شيء يكون خرج انه نسوي فيه اللي بدنا اياه كمواهب وشيء. اخ. انه اخوي ميله عسكري. لاني ما في حدا يلعب معي. زي بحبكم. الله يخليكم لبعض.